سوية للشاعرات وأيضا للشعراء. يسمع تصفيقا لكي يلهم حماس هذا المهرجان. لنصفق سوية. حلو، أحسنتم. الناس في دمهم أصناف أربعة، لكني غيرهم وعراق صنف دمي. الشعر يحتاج نسفي حين يعزفني، والحب يحتاج قطفا من ثمار فمي. تعالوا سوية لنقطف بعضا من ثمار شجرة شاعرنا المبدع علي عبد السلام الهاشمي من صلاح الدين الحبيبة. يتفضل مشكورا. قبل كل شيء أنا من العراق، إن كنت من صلاح الدين أو لم أكن، وأنا في طريقي إلى هذه المدينة الحبيبة التي أراها لأول مرة، وأتمشى في شوارعها وأرى طيبة أهلها. كتبت مقدمة قبل أن أقرأ القصيدة. أشكر جدا القائمين على هذا المهرجان، وأخص منهم صديقي الشاعر أحمد شمس، وأشكر رئيس المجلس الشعبي لدعم الثقافة، وأشكر كل من فكر أن يقيم هذا المهرجان. فهو مهرجان يجمعنا كما اجتمعنا في محافظات أخرى، وأتمنى أن يحذو الحذو محافظات أخرى لنجتمع مرة أخرى. ميسان تستقبل العشاق والشعراء، ميسان تستقبل العشاق والشعراء، لتزرع الورد في قمصاننا قمرا. ميسان تستقبل العشاق والشعراء، لتزرع الورد في قمصاننا قمرا. فالأرض تسجد في محرابها ألقا، وتوقظ النهر في أعتابها شررا. بها المرايا نسجنا الحلم في شفتي، وقد تعلق في أهدابهن كرى. وظل يخفو على خصلاتهن فمي، والحرف زقزق حتى أثمل الوترا. فكم قطفت ثمار العشق من شجر المعنى، أدل بها من ضوئها صورا. إن النخيل عقال الأرض تلبسني ميسان، تغسل في أحداقها المطرا. القصيدة. قباب من نزف. الماء نام على كفيك، الماء نام على كفيك لم يفق، وراح يتلو علينا آية الغرق. الماء طاف شهيدا حول كف دمي، مصافحا دم من ماتوا على الطرق. هو الذي حدث الأنهار حيث جرت، تكلم الظمأ المسفوح في حدق. ما أبحرت غيمة إلا تكفنه بالماء، وهو نبي الدمع والغدق. يا عين ذاكرتي نامي على مطر، شراعهم ذكريات كبلت أفقي. عراق عين لوجه الأرض ما انهمرت سحابة الجرح إلا كحلت رمقي. وكان يسجد رأس السيف في جسد الأيام، وهو يداوي السيف بالخلق. إني أبرر صمت الشمس لو غربت، فالضوء يخشاك إذ يعمى من الألق. يا عشق قلبي وأحزاني التي ولدت على شفاه سيوف الظلم والقلق. نرتق الحلم، نرتق الحلم حتى يرتدي وطنا، يطوف حول قباب النسف والشفق. ذكراك نخل من الآلام، ذكراك نخل من الآلام، يمطرني تمرا من الحزن يا جذعا من العبق. توضأ النهر من جرحي
وراح يصلي تائبا فوق وجه الليل والغسق، وتحت غيمات ضوء الأمس كنت أنا أتلوك دمع عراق عام في الورق. حبري يصومك جرفا من حكايته حتى تصير وسام الماء في حدقي. دمي رغيف وكان النزف يأكله، وكنت أخبز جرحي من دم الفلق. لذا دماؤك في أرضي جرت وطنا مواكبا بدم الأجيال لم يرق. شكرا جزيلا.